السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده باذن الله هنعمل لكم حاجه كده من ترتيب وتنظيم المطبخ. هنعمل حاجه كده للتلاجة، مفارش للتلاجة. هستغل حاجه عندي، يعني هعمل بيها مفارش للتلاجة. قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا، وقبل ما نبدا الفكره بتاعتنا، احب اللي مشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس ويعمل لايك وشير لكل الفيديوهات عشان يوصل لكم كل جديد. هنبدأ بقى ونعمل الفكرة بتاعتنا النهاردة. انا عندي ده مفرش الغسالة، طبعا كلنا عارفينه مفرش الغسالة اوتوماتيك. انا جبته للغسالة بس طلع صغير عليها، طلع مقاسه صغير، فخسارة هيتركن، مش هعمل بيه اي حاجة، فقلت هستغله واعمله مفارش للتلاجة اهوت. وهزين بالاسترس دوت، ومعايا طبعا المقص ومسدس الشمع. فكيت انا بقى القرف بتاع التلاجة ده، الدرج اللي تحت الفريزر على طول اهوت. ودي قرفة التلاجة اهيت اللي من جوه اهي. انا شلتها عشان اعمل مقاس عليها بالظبط. هقول لكم بقى هنعمل ايه. نوسع بس المكان كده عشان نعرف نشتغل اهو. ده الرف اهوت، هو ده كده الرف، ده الوش بتاعه. وادي عندي اهو المفرش اهو. انا جبته وطلع صغير اهو. انا بقى هفصله، هفكه اهو. بصوا هقصه انا واطلعه حتت مربعه كده، وبعد كده هعمل مقاسه على مقاس الرف بتاعي. بصي بقى كده اهو. وانتي بتقصيه تقصيه بحذر عشان ده مشمع، فبيبقى خفيف جدا كده. حاولي تظبطي ايدك على قد ما تقدري عشان القصه تيجي مظبوطه، وما تلفش منك او تبوظ وتهدري فيه وما تستفيديش بيه كده. انا كنت جايباه عشان هو عليه رسمه انه الغساله اوتوماتيك، طلع صغير. وكمان مش للغساله الاوتوماتيك، اللي هي الغساله التانية النص اوتوماتيك. طبعا مش هرميه ومش هينفع ارجعه، فقلت هستفيد بيه اهو. طبعا انا هشيل السوسته دي، السوسته اللي فيه دي هشيلها. اقص بقى من جنب السوسته كده، اقص كل دي كده من جنب السوسته. انا دلوقتي هفككه واعمله كله مربعات كده، وهرجع لكم تاني بس عشان ما اطولش عليكم الفيديو. خليكم معايا. انا دلوقتي اهو قصيته اهو. اهو بصوا قصيتها كده، قصرتها مربعات كده عن بعضها. فكيت الجوانب كلها، الثلاث جوانب بتوعها. هما بيبقى جنبين، ثلاثه من ورا، بيكونوا ثلاث جوانب كده، اللي ورا والجنبين بتوع الغساله والجزء اللي من فوق. انا فصلتهم عن بعضهم وطلعت السوسته اهيت. طلعت السوسته برضو كبيره جدا اهي، فكيتها وخرجتها لوحدها. ممكن نستفيد بيها في اي حاجه تانية، اخليها لوحدها على جنب كده. هنبدا دلوقتي بقى ونشوف هنعمل ايه اهو. نشيل الاجزاء دي كده. هنيجي بقى على اول جزء ده، اول رف بتاعنا اهو. هنحط كده المفرش بتاعنا. هخلي بقى الحرف اللي هو ده، اللي هو فيه الطبقه دي، هخليه هو اللي على الحرف برضه. هحط دي كده. انا هعمل بقى ايه. انا دلوقتي مشغله مسدس الشمع عشان هثبت على ما اقص. هو يتشال الشمع بسهوله، يعني مش هيلزق فيه ولا حاجه. اروح حاطه كده من جوه اهو، زي ما انتم شايفين كده. من جوه كده هاخد نقطه بس من الشمع هنا اهي، ونقطه هنا، عشان لما اجي اشيلها تتشال بسهوله معايا، ما تقطعليش المفرش. واروح حاطه كده اول الطرف بتاعها هنا
كده اهي اهو، ثبتها كده. هاجي بقى على الطرف اللي قدام ده برضو افرد كده، اشيل بس دي اهو كده. وبرضو بنفس الطريقه هثبت بالمسدس، احط كده على الطرف التاني الناحيه التانيه نقطه شمع بسيطه جدا كده، واحط نقطه في النص كده اهو. الشد دي برضو كده الفها بقى الناحيه التانيه. انا هعملها كده ليه؟ عشان اثبتها معايا وبعد كده ايه اقص براحتي، عشان بس البلاستيك المفرش ده بلاستيك فممكن يتقطع مني بسهوله. احط نقطه كده برضو اهو اهو كده، وهيتشال الشمع ده بكل سهوله، يعني ما تقلقيش ان هو ممكن ما يتشالش، لا هيتشال بكل سهوله. واحط الناحيه الثانيه من النص من هنا برضو كده اهو، احط برضو كده اهو اهو كده اهو. بصوا انا ثبته كده خلاص اهو. بصوا اهو، هعمل ايه بقى؟ هاجي بالمقص اهو، هقص كده بالمقص من هنا كده اهو. ثبته انا خلاص اهو. احط بس حته شمع هنا كمان هنا واثبت واقص بقى كده. بس هخلي بقى ايه، مش هخليها بالظبط، يعني انا مش هحطها قصها بالظبط، هخرج سنه بسيطه كده عشان انا طبعا ايه هتني الحرف، عشان ما ابقى سايباه كده يبقى شكله وحش كده كده اهو كده. وهرجع برضو ادخل كده تاني اهو، هسيب حته زي ما قلت لكم وادخل كده تاني اهوت اهو اهو. وهمشي كده برضو اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. يا رب بس يكون واضح معاكم، حتى لو قصه طلعت معاكي مشرشره شويه مش مشكله، انت كده كده هتتني الحرف مش هتبان. بس اهم حاجه تكوني مظبطه ايديك في المقاس عشان ما ياثرش معاكي ويبقى شكلها وحش كده اهو كده. وبعدين هرجع كده تاني اخد بقى الجنب ده اهو وهرجع كده تاني واقص من هنا بقى كده كده يعني اي حاجه في البيت عندنا نستفيد بيها، يعني مش هنرمي حاجه ولا هنقول لا دي مش جايه على المقاس اجي اشتري جديد، لا نستفاد يعني ايه، نستغل الموجود عندنا. بصوا انا طلعت دي اهي، دي اللي انا قصيتها اهيت، اركنها كده استعملها برضو اهو. بصوا اهوت اهوت. هعمل بقى ايه، هشيله بقى كده بالشمع بتاعه اهو. بصوا اهو ملوش اي اثر وبتتشال بكل سهوله يعني اهي. بصي اهي
الشمعة اتشالت بكل سهولة اهي، مفيش اي اثر في الرف بتاع التلاجة فيها. هشيلها بقى كده كلها اهوت، بس وانا بشيلها هشيلها بالراحه بس عشان ما تقطعليش البلاستيك، لكن الرف نفسه مش هيحصل فيه اي حاجه. بس كده اهو زي ما انتم شايفين كده اهو الرف اهو طلعته، وادي الرف اهوت. بصوا مفيش اي اثر للشمع خالص اهو زي ما انتم شايفين. اركنه بقى على جنب دلوقتي اهو. اخد بقى الحرف بتاع المفرش. بصوا انا شلت الشمع من المفرش اللي كنت حاطاه اهو. اخد بقى الحرف ده، عايزه بقى اعمل الحرف ده اتنيه كده واخليه مظبوط زي ده. هاخد بقى الاول حاجه كده، كان عندي الكرتونه هنا بتاعت كرتونه المفرش دي، هفردها بس كده عشان ده خفيف هيلزق في المفرش بتاع الترابيزه كده. هاخد بقى الشمع واروح حاطه كده، بصوا كده قبل الحرف بحته بسيطه كده اهو، كده كده بس ايه، حته بسيطه كده، مش ما تحطيش كتير يعني كده. واتني بقى الحرف ده كده كده اهي اهي اهي. بصوا ازاي اديني طنيت الحرف اهو. هعمل بقى الايه الحرف التاني. هاتني الحرف التاني اروح حاطه كده برضو على الكرتونه عشان ايه كده. وهاتني كده، بصوا اهي. بصوا بقى شكلها كده، شايفه شكلها بقى كده عامل ازاي اهيت، احسن من الشكل ده. بصوا الشكل ده عامله ازاي، لكن من هنا مظبوطه ازاي. هعمل بقى بقيه المفرش كله كده، هتنيه بنفس الطريقه كده وهرجع لكم تاني اهو. انا خلاص قصيتها اهوت زي ما وريتكم، وتنيت الحروف اهيت زي ما انتم شايفين كده. بصوا كده خلصت اهو اول رف اهوت. بصوا هو يعتبر دوت اصعب رف اهو، يعتبر ده اصعب واحد فيهم عشان بس الحتت دي. بس خلاص بقى اهو انا خلصت. هعمل بقى التاني ده كده اول واحد. هعمل بقى تاني واحد اهو. انا هاخد بقى الايه الاول الكبير عشان الحتت الصغيره اللي هتبقى احطها للصغير عشان ما بوظش بس الايه المفرش كله. نشوف دي كده مقاسها اهو تمام، مقاسها 100 100 دي. اعمل بس الحرف ده هشيل الحته ديت ولا خليها، بس ايه هعملها لجوه، هلزقها لجوه عشان بس ما يبقاش شكلها وحش كده اهوت. هلزقها كده المقاس ده كده مظبوط جدا. يا دوبك بس اتني الحروف اللي على الجنب دي وهتنيها حته بسيطه كمان، مش هتنيها قوي. اقص ديت اهو.
اهو كده. اثبت برضو بالشمع زي ما قلنا لحد ما اعمل الحروف بتاعتها، وبعدين ايه هشيلها حته بسيطه كده الناحيه التانية، حته بسيطه برضو ممكن التجرين اهو الجنب ده كده. بصوا ثبتها كده خالص اهيت. اجي بقى الحرف ده في هنا كده، بصوا زاويه عامله ازاي الحته دي، اجي بقى بالمقص واشيلها كده. كده بصوا اظبط دي شويه اهيت. اعمل بقى خط كده، قصه كده وقصه كده عشان اعرف ايه اتني لجوه اهي كده. تمام كده. هعمل ايه بقى؟ اسلك الشمع اهو. بصوا الشبه بكل سهوله اهو كده. وانتي بتحطي تخلي المسدس لفوق، ما تخليش الحته الحديد ديت بتاعه المسدس تلزق في المشمع عشان هي سخنه هتسيحه. لو لحقتها هتسيح، لكن لو حطيتي الشمع من بعيد كده مش هتعمل حاجه كده. تمام. وهاتني بقى كده اهوت. بصوا ادي اول حته. الجزء الثاني اهو. اسلك الجزء ده كمان كده اهو. وهاتني احطه برضو بالشمع وهاتني الحرف كده. تمام كده اهو. بصوا كده. هاتني بقى انا حته من الجنب ده وحته من الجنب ده وهرجع لكم تاني. خلاص انا اهوت لزقت الجوانب اهو زي ما انتم شايفين اهو كلها، واهو كده خلاص المفرش خلص. دي تاني واحد اهوت. بصوا شكله جميل جدا، شكله حلو قوي. اعمل بقى تالت واحد. شوف ده كده نقطة صغيرة. شوفوا حبة الاخضر دي حاول بس اخد من جنب يكون مقصوص ومتظبط عشان ما ظبطهوش، يعني حاول اخد جنب يكون مقصوص كده. كده برضو نفس الطريقة اللي عملت فيها اول واحد هلزق اهو. هلزق الحرف كده
عشان اجيب القصه مظبوطه اهوت كده. بس اخرجها سنه اهو كده، خليها بس ايه اخرجها سنه كده عشان اعمل حساب التانية الحته اللي هتنيها. من هنا برضو اعمل كده اهوت ماشي، وهعمل الحته دي برضو نفس الطريقه كده، الناحيه التانية برضو نفس الطريقه كده اهو كده. اقص بقى الزياده واشيلها. كده اهو. هو احمر ليه كده؟ لا كده كده عشان جد شويته اهو. خلاص قصيتها كده على المقاس. هقتني برضو الجناب كده زي ما عملت في الباقيين وهرجع لكم تاني. انا كده خلاص خلصت القطف كلها اهي خلصتهم كلهم بالمفارش دي، وكمان عملت دول بتوع باب التلاجة، الاضراب اللي هي بتاع باب التلاجة برضو اهيت. هعمل بقى عليهم شكل من بره من هنا كده. دي قصاقيس اهي باقيه معايا، ولسه باقي معايا كتير، لسه باقي معايا حته كويسه اهي. ممكن دي بقى اعملها مفرش للتلاجة من فوق، على التلاجة من فوق. هعمل دي بقى مفرش، هفرشها على التلاجة من فوق، هظبطها واعملها مفرش على التلاجة من فوق. دي حته برضو كبيره اهي حلوه. هعمل بقى اي زينه هنا. دلوقتي هو فيه ورد كده اهو، انا بقى هقص دي كده، هقص دي كده، هاخد الوردات الحمراء دي كده افرخها خلصت اهو القرفه اهي زي ما وريتكم. وعملت ايه بقى تاني؟ في مفارش باقي عندي كتير. دوت مفرش اهو، حته منه انا قصيت الورود دي. بصوا دي اللي جوه دي زي كده مثلا، اوريكم كده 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 اهيت كده طلعتها كده. هعمل بيهم اشكال. انا حطيت في كل ناحيه الورود بتاعتها، عشان طبعا الادراج ديت كل مقاس بيفرق عن التاني، مش كل مقاس واحد. بصوا دي انا فرشتها من هنا اهي. هاجي بقى على الحته دي، الجزء ده اللي بيبقى في اول ما تفتحي الباب احط بقى كده حته هنا كده شمع، وجزء هنا بسيط كده، مش كتير يعني. وزي ما قلت لكم هو بيطلع بكل سهوله يعني، ما بيعملش اي حاجه في القرف بتاعه التلاجة ولا حاجه. واروح لازقه دي كده باي شكل عشوائي بقى، مش هعملها في الترتيب، اي شكل عشوائي كده اهوت. هوريكم بقى واحده هنا تانية عشان تبقى واضحه اكتر. ديت
هنا كده كده اهي. كده بصوا همسكها وهلزقها كده اهو كده. اشيل بقى الشمع اللي حواليها ده اهوت. بصوا هوريكم بقى جزء تاني برضو. اهو هلزقها بالطريقه دي كده بقى اهوت كده اهو زي ما انتم شايفين كده. بصوا شكلها بقى جميل قوي اهي. اخلص بقى كل الادراج بتاعتي، هلزق كل الورود بتاعتي اللي انا قصاها واخلص كل الادراج وهوريكم بقى الشكل النهائي. كده خلاص انا اهو لزقت كل الورود اللي انا عملتها على الادراج كلها اهيت اهي بالشكل اللي انتم شايفينه ده. شكلها جميل جدا والارفف كمان اهيت. عملت كل المفارش بتاعتها اهيت اهي كلها. هروح بقى دلوقتي احطهم في التلاجة وهوريكم الشكل النهائي بقى للتلاجة بعد ما خلصتها. خليكم معايا. تعالوا بقى نشوف الشكل النهائي للتلاجة. مفاجأة. بصوا انا تلجت اللي هي ال3 ادراج ديت اهي. نوريكم بقى الشكل المفاجئ النهائي بقى ليها. انا هوريكم الجزء ده، لكن انا لسه ما عملتش للفريزر ولا عملت للدرج. بصوا شكل التلاجة بقى تحفة تحفة تحفة. ودي هو الدرج ده الحافظة اللي هو نفس تجميد اهوت. بصوا المفرش فيه من جوه اهوت اهو. وادي الورد محطوط على الحرف بتاعها اهو اهو. وادي الرف التاني وادي الرف التالت وادي الرف الرابع اهوت. وادي باب التلاجة اهو اهي. بصوا حطها فرشت من جوه فيه من جوه ومن بره الورود اللي انا ملزقاها من بره اهي. وسهله يعني في لو هتنضفي وكده بتتنضف معاكي بسرعه. واللزق الشمع اللي انا عامله بيها مش بيأثر عليها في اي حاجه اهو. وادي شكلها ودي بتاعه البيض واهو. بجد بجد شكلها جميل جدا جدا جدا. ان شاء الله باذن الله هعمل لكم بقى درج التلاجة، بس عشان الدرج بيتعمل من قماشه تكون قطن او فوطه قطن. وهعمل لكم برده الفريزر هعمل لكم ليه الشغل بتاعه. بس انا دلوقتي هوريكم الجزء دوت، وده هعمله في مره والدرج في مره عشان هياخد برده مني وقت. ادي التلاجة اهيت. يا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم ويا رب تكونوا استفدتوا منه. وان شاء الله باذن الله هعمل لكم فيديوهات كتير وافكار كتير. بس اللي ما اشتركش في القناه بقى يشترك ويفعل الجرس وتشجعوني كده عشان اعمل حاجات اكتر. واشوفكم على خير ان شاء الله باذن الله في فيديو جديد وطبخه وفكره مع كوشي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.